البنات دابا انا عند المحل ديال نجيب، الحانوت ديال البيجامات اللي كنتقدم عنده في البرنوصي في الPCP. راه كنت درت واحد الفيديو راه حاطاه في القناة. البنات جاب شي سلعه زوينة زوينة بزاف، حمقوني هاد البيجامات، نوريه لكم. ها هما. عطينا عبد اللطيف اخويا راه مع الزيتون هذاك الرومي الرومي. صباح الخير الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ تصبحوا وتربحوا. كنتمنى دائما نلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. انا دابا في البرنوسي كما كتشوفوا، انا حدا الترامواي، يلا داز دابا الترامواي. صباحكم مبروك البنات. غندخل PCP ان شاء الله، نشوف مريم واش كاينه، مريم ديال بلاكيور، ونمشي عند نجيب مول البيجامات. وهانتوما معايا في هاد ال vlog ديال هاد الصباح. صباحكم مبروك البنات. عند المحل ديال نجيب، الحانوت ديال البيجامات اللي كنتقدم عنده في البرنوصي في الPCP. راه كنت درت واحد الفيديو راه حاطاه في القناة. البنات جاب شي سلعه زوينة زوينة بزاف، حمقوني هاد البيجامات، نوريه لكم. ها هما دايرين 60 درهم هادو بيجامات فنين توب ما نقولش لكم، وباللوينات هادو 60 درهم، فيهم اللوينات ديالهم. ها هما هاد ال rose bébé، هاد ال bleu ciel، ماشي bleu ciel هذا pistache. الوينات فنين والتويب ما نقولش لكم حمقني. غناخذ هادي عجبتني باردة. وهادو البيجامات دايرين 80 درهم، هادو اللي بالكولون، وهادو البيجامات الطوال ديما كيجيب الجديد. هادو البيجامات بالسراول ديالهم كما كتشوفوا. هنا باش ندوز لكم واحد الكاندورات، لقيت عنده واحد الكاندورات زوينين بحال اللي خديت من درب السلطان، واحد فيهم اللوينات. ها هما هادو كندورات عاديين، هادو 30 درهم، وهادو بحال اللي عندي انا بحال اللي لابسه، غير هادو ال deuxième ديالهم، هادو 30 درهم، فيهم تما اللوينات هما زوينين خفيفين وزوينين للصهد. الصهد باقي كاع كنقدروا نلبسوا بيجامات طوال. هادو البيجامات كلهم دايرين ب 40 درهم. ها هما هادي دايرها ب 50 درهم، زوينة حمقتني هادي زوينة، الثوب ديالها بارد، ال col شوف ال col كبير زوين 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 مبرده، وفي اللوينات كيدير اثمنه زوينة نجيب. وهادو دايرهم ب 40 درهم، هادو هما نوريهم لكم. هذا ب 40 درهم. وهادو ب 50 درهم. ها هما هادو ب 50 درهم فنين، هادو كلهم التويبات ديالهم زوينة صراحة، كلشي التويبات زوينين. عرفتي الصاد ما كتقدرش تلبس بيجامه طويلة. وهادو بحال اللي خديت انا من درب السلطان، انا خديتهم ب 50 درهم، ولكن هادو احسن من اللي عندي انا. هادو دايرين ب 60 درهم، هادو ال finition دايرين زوينين. شوف الباغ ديالها شحال زوين والصفر ديالها، هادو فينين مزيان و large بالنسبة للغلاض. انا لقيت عنده داك اللي خديت ب 50 درهم، انا لقيت عنده غير الكحل الصراحة تقال، كاين الخضر والصفر وال rose، وكاين هادو الطوال. ها هما الطوال هادو ب 40 درهم، هادو ب 40 درهم. ايوا ضروري من داك البيجامات الطوال ان شاء الله تدخل الشتا عاد كنرجعو للبيجامات الطوال. المهم عنده حويجات زوينين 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 زوينين، وصراحة كيجيب اللوينات زوينين، ذوقو زوين. انا كنت قديت عنده. تقديت عندهم مرات عديده، حويجات عنده زوينين البنات. هادو البيجامات دايرين ب 60 درهم. دابا اللي بغى البيجامات ديال الشتا يخبيهم، هما دايرين البيجامات ب 60 درهم. ما نكونش شوفوا غزالين، كنصوروا من هنا فني فني. هادو بسراولهم 60 درهم، هادو داير لهم يا ربي 80، هادو 80 وهادو 60. ها هما شي حاجة ما نقولش لكم، شي حاجة top. ناخذ من عنده نيت واحد البيجامات بغيتهم، بيجامه فنه ب 60 درهم، يخبي هاد الشتا. عنده ميكي ماوس، حويجات عنده زوينين زوينين زوينين، والتعامل ديالو top وديما كينقص. وضروري نوريكم قفاطن هكا، لكن هضر ديال الدار ولا ديال شي مناسبة خفيفة. جيت ال PCP ضروري ندوز عند مريم ان شاء الله. يلا البنات بقاو معايا. الفران البنات اللي كنتقدم منه فران طارق هو هذا. دابا ان شاء الله غادية ال marché ديال طارق. واحد الاخت كانت كتبت لي قالت لي وفاء ملي كتقداي الكرواسون، انا صورت لك دابا اختي راه حدا ال marché ديال طارق، حدا الجامع ديال طارق، هذا كله طارق. دابا ان شاء الله غاديين ال marché ديال طارق، غادي نتقداو ان شاء الله. لو لقينا شي حاجة شحال هادي ما دخلت هنا ال marché، هاد ال marché هاد البرنوس انا كبرت فيه البنات، كما كنقول لكم دائما عندي ذكريات كثيرة هنا. غندخل دابا ان شاء الله ال marché وهانتوما معايا. كنتغداو في واحد السناك هنا في طارق باش نبقى ديما قريبه لل marché كما قلت لكم. غادي نتغدى عاد ان شاء الله غادي نمشي للقهوة ديال السفير. دخلنا لواحد السناك الزحامات عليه، انا كنعرف مسافة الزحام كندخل لهم، هو شعبي ولكن الماكلة عندهم نقية تبارك الله. يلا bon appétit حتى لكم حتى نتوما، وان شاء الله غادي نمشي نتقهوى في السفير. مشيت حتى ال PCP ما لقيتش، لقيت غير نجيب ديال بيجامات. مريم ما لقيتهاش، ما كانتش كتجي معطلة، كتجي 3 3:30 كتلقى راجلها. ايوا هادشي اللي كاين. ان شاء الله غادي نمشيو للقهوة ديال السافر وناكلو الساندويتشات، نتقدى شي حاجة ديال الدجاج، نمشيو لقهوه السافر ونديرو واحد دردشة خفيفة. سمحوا لي البنات حيت الدنيا الزحام هنا بزاف بزاف. يلا بقاو معايا في هذا ال vlog. عطينا عبد اللطيف اخويا راه بعد الزيتون هذاك الرومي الرومي، عطيني داك الزيتون الاحمر. الزيتون يا عبد اللطيف ايوا راه بلا ما شوف بلا ما ندوق الزيتون عندك واعر. هذا عبد اللطيف كنت كتقدى عند امي الله يرحمها. عطيني المشرمل هذا. هذاك عندي زوين الزيتون كله عندك نقي نقي، عنده la qualité. عبد اللطيف البرنوسي حي طارق شي حاجة top. الزيتون عندك تبارك الله ما شاء الله فن فن فن. تابي بركة. دابا غادي نشوفوا مول الدجاج، غندور ناخذ الدجاج ان شاء الله. البنات دابا حنا في قهوة السفير، وحق الله العظيم عرفتي فين جالسين برا، قهوة عامرة، وولدي قال لي والو ماما قهوة السفير، ودرت لي خاطر والله العظيم انا جالسة برا. عرفتي شنو بيني وبين الشاطئ، عرفتي واحد المنظر ما نقولش لكم، جالسة برا ما لقيتش فين نجلس. ال garçon جاب لي الطابله، جاب لي برا برا برا. ولكن راه كاين واحد الصهد، ما نقولش لكم. دابا راه 7، شحال الساعه؟ 6:45. بغينا درت واحد السويعه. البنات كنعتذر ما كنحطش الفيديوهات، يدي مريضه كما كتشوفوا. عندي بزاف الفيديوهات خاصني تنمونطيهم، فيديو على الجزائر والعلاقات الجزائرية المغربيه. راه النهار اللي تقطعات العلاقات هذاك اللحظة درت فيديو، ولكن للاسف الشديد مشى ليا، ومني عاودتو هانتوما البنات بغيت نمونطيه، هانتوما شوفوا يدي كيفاش دايره. اعتذر بزاف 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 لكم ولهذا الغياب وما كنحطش فيديوهات، وبزاف ديال الاخوات سولوا عليا، سولوا عليكم الخير والربح. وحق الله العظيم الى اليوتيوب ربط واحد العلاقات قوية انسانيه، ماشي غير حنا اصحاب القنوات، راه الناس كامله. والله العظيم السادة المتتبعين، وراه ماشي هادشي ساهل. والله العظيم الا كنتوحشكم اكثر من عائلتي، اكثر اكثر بواحد ما نوصلش لكم الاحساس ديالي ملي كنغيب عليكم النهار، يومين، 3 ايام. والله العظيم لا ما نقولش لكم. كلكم بدون استثناء احبكم في الله. قلت لكم درت فيديو ديال العلاقات الجزائرية المغربية يوم نهار تقطعات درتها، للاسف الشديد ما لقيتوش. هادشي اللي كاين. دابا جالسين في قهوة السفير، هاد الجلسة ما نقولش لكم اول مرة كنجلس برا من القهوه، جالسة في الشارع. هانتوما اولدي واخده هاواي وانا واخده كوكا، واحد المنظر ما نقولش لكم. وتوحشكم بزاف، واخا اليوم ماشي في كامل، يعني ماشي في ال moral ديالي، الحمد لله على اي حال. عرفتي شي حاجة بسيطة كضركم في الجسد ديالكم، الله ينشيكم، شي حاجة بسيطة بسيطه. شو دابا غير صبعي غير تجرحت بالكاس، سبحان الله. 3 ايام ما كندير حتى حاجه، اغلبية ولدي اللي كيطيب، ولدي كواقف عليه هو اللي كيطيب. حق الله العظيم ولدي دار الكيكه البارح، كنت باغا نصورو، قال لي ماما لا خليتها نديرو شي فيديو. انا من الصباح حتى الليل انا اللي نقوم بالاشغال ديال الدار. هادشي اللي كاين البنات، وحشكم بزاف بزاف بزاف. وسبحان الله انا اريد وانت تريد، الله يفعل ما يشاء. حنا غادي نبدا الله. هذاك النهار كنت غادا نقطع في la gare، غادا كنقول غالبا غادي نمشي لهذا سميتو، غادي نمشي لاكادير ولا لمراكش، غادي نمشي نقطع في la gare. وسبحان الله تكتب لي تكتاب ولله الحمد، والحمد لله. الاخوات اللي كيسولوا عليا، وشكرا جزيلا على ال like اللي درتو في الفيديو الاخير. فرحت بزاف بزاف بزاف، لقيت بان كلامي مهم وكيتعجبكم هضرتي، والله يكبر بكم. شوفوا انتم راه جالسين في الشارع، عرفتي واحد الجلسة عرفتي واعرة واعره، والله العظيم جلسه واعرة. en face مع ال PCP، راه حدا ال chantier، جالسة حدا ال chantier، ولكن واحد الصهد ما نقولش لكم، incroyable. والله العظيم توحشتكم بزاف بزاف بزاف. ومحبتكم كتزيد يوما عن يوم، كلكم متساويين في محبتكم، زعما كلها كلكم بحال بحال بدون استثناء. الناس اللي انضموا للقناة شكرا لكم جزيلا، والثقة اللي دايرين فيا، وكنتسنى غير هاد الصباح ان شاء الله، اليوم غدا اثنين ان شاء الله نشد الطريق فين ما مشيت. عرفتي المشكلة ديالتي والله العظيم هي داك المشكل اللي عندي ما كيشوفش، حق الله العظيم ما كتشارك معكم الاسرار ديالي. شتي داك المشكل عندي ما كيشوفش، والله العظيم كنهز ليه هم. علاش؟ حيت عندي واحد المشكل قبيح في الدار، داك المشكل ما كيشوفش ما كيسمعش، سميتو بيبي. ضحكوا مزيان، سميتو بيبي، ونيت راه فعلا bébé، راه كيدير شي حركات ديال les bébés، باغي غير les caresses، باغي غير الحنان مسكين. كياكل كيقول لك حكي لي راسي، حكي لي عنقي، وينعس حدايا، سبحان الله. وعندي واحد المش قبيح هاري. داك المشيشات الصغار اللي كانوا عندي في الدار، وحق الله العظيم للاسف الشديد صبحوا لي ميتين دابا deux fois. المشيشات الصغار يمكن وريتهم لكم صغيورين. قلت لكم واحد المشي معايا من اسواق السلام، لقيتو غير بوحدو في الاسواق وشفتو كان بخير. دوز تقريبا معايا فترة ديال واحد الشهر تقريبا هو معايا في الدار، كياكل ويشرب ويضحك ويلعب. هادي يومين مات ليا المش الاول الصغير، ومات ليا المش الاخر حتى هو الصغير. ما عرفتش واش داك المش ديال القبيح هاري واش هو اللي كيقجهم. والله العظيم لك زعما كنتكلم معاكم وانا حزينة جدا على الموت ديال القطوط. ما عرفتش واش هو اللي كيقجهم ولا داك اللعب ديالو، حيت كي forcer عليهم في اللعب. ما عرفتش، هما صغيورين ما تحملوش، ما عرفتش. سمحوا لي، واحد سمح لي ميت، الغد لي سمح لي ميت الاخر. دابا داك المش ما كيشوفش عندي، ما كيشوفش وما كيسمعش. دابا راه عرفتي كنهز لي الهم بزاف. دابا لا بغيت دابا عني خرجت، قسما بالله يا البنات الا سديت السراجم كاملين كنسدهم وكنسد البالكون وكنخاف عليه بواحد الدرجة ما تتخيلش، بحال حتى شي bébé كنخاف عليه، كنخاف عليه. ما عاودش لكم، غادي نعاودها لكم. يا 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 غادي نعاودها لكم وغادي غادي تاسفوا بزاف ملي نعاود لكم هاد الحكاية. هذا شي اسبوع اش وقع ياك اشرف؟ شي اسبوع باش طاح. دابا انا عندي واحد المحابق ديال الحبق دايرهم في السراجم ديال بيت النعاس، حطيتهم. المهم هو ما كيشوفش وما كيسمعش، يعني كيبقى غير في الناموسيه وهكا. ودابا حافظ الطريق ديال الدار، كوزينه، فين كياكل، فين كيمشي يدير les besoins ديالو، يعني داكشي حافظو. انا خليته بيت نعاس، كان ناعس، ما عرفش تبع شي مش نقز مشى للسرجم. عندي مشاش كيمشيو للسرجم، ولكن كنت كيشوفوا كيطلعوا للسرجم وكينزلوا، هو تبعهم، دفع داك المحبق حيت ما كيشوفش، دفع داك المحبق، المحبق تلاح ليا على واحد القهوة تحت مني. راه واحد القصة درامية ما عاودتهاش لكم البنات، سمحوا لي بزاف، والله العظيم سمحوا لي بزاف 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 الغياب، ولكن الله اللي عالم بالظروف ديالي. المهم تلاح داك المحبق وهو يتلاح معاه، انا في ال quatrième، وتلاح مسكين حتى السقف ديال القهوة. المهم انا طيبت العشاء الى اخره، هذا تعشينا. انا عند بالي راه باقي في بيت النعاس في الناموسيه، ملي كنقلب عليه ما لقيتوش، ما لقيتوش. بقيت كنقلب هنا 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 والو. قلت انا نمشي نطلع السطح هنا هنا هنا، انا مشى شفت طلعوا لي السطح كينزلوا وكيسمعوا، يعني ملي كنقول لهم سمياتهم كينزلوا. عندي هاري، هابي، هاني، ايمي وسيزار. وكان عندكم مشيشات صغيورين مساكن الله يرحمهم، هذوك المشيشات كانوا عندي باقي صغار، كنقول تيكبروا شوية باقي ما حيت صغار. المهم طاح السقف ديال القهوة، القهوة كتسد مع 9، هو طاح مسكين وهو يتدرك ما بقاش كيهضر، ما نعاس ولا ما عرف الله سبحانه وتعالى. المهم انا قلبت عليه، درت اكثر من جهدي، خرجت رغم انا ممنوع الخروج، خرجت قلبت عليه في الزنقة، قلبت ما لقيتش. المهم قلبت، سمحوا لي البنات على الازعاج، سمحوا لي البنات بزاف بزاف، ولكن راه توحشتكم. المهم قلبت عليه في الزنقة ما لقيتوش، عرفتي قسما بالله الا قلبت عليه وعرفتي البوليس كيدوروا لدرجة وقفوا عليا البوليس وانا كنقلب على المش ديالي. المهم قلبت ما لقيتوش، الليل كامل اختكم مع نبي غير الله، كنبكي كنقرا سورة الضحى، كنبكي 10 من العينين، كنبكي واحد البكا عرفتي زعما كتحسوا بالمسؤولية ديال حيت هذا عمى وما كيسمعش، يعني واخا تغوت عليه واخا تعيط ليه ما كيسمعكش وما كيشوفكش، يعني الا مشى مشى. انا مثلا بحال دابا المشاش عندي ملي كينزلوا لتحت ولا هذا كيطلعوا ولا كانوا بصح كينزلوا، ها كنعيط كي يا البنات. دوزت ليلة كحلة، ليلة كحلة كحلة، كنقلب والو. المهم خليناها في السقف ديال القهوة. المهم لغات لي ليلة كحلة، من دوزت ليلة كحلة. عرفتي كنبكي 10 من العينين، صليت الفجر، والو، كنقول غير. فين ما كان جبتو. وصلت، عفوا، وصلت العساسه، وصلت الناس اللي كنعرف، عافاكم واحد المشر ما كيشوفش، الله يرحم لكم الوالدين اللي جابوا لي نعطيه ندير ليه. المهم اللي كيجي عندي كيقول لي لا اختي ما عرفناش، لا ما بانش اختي. انا يلا غمضت عيني، عرفت داك التغميضه ديال ملي كتغمض عينيك، داك التغميضه الاولى، يلا غمضت عيني وانا نسمع سبحان الله واحد ال message عطاه لي الله، قال لي بحال قال لي الله، قال لي طلي طلي وهذا طلي، بحال الله سبحانه وتعالى قال لي هكا، قال لي طلي طلي. المهم بحال ربي استجاب الدعاء ديالي و message وصلوا لي الله. انا ناعسه لقيت راسي كنطل من السرجم، طلع لي طلعت من السرجم، نقول لكم شي 5:30، شي 5 ديال الصباح، وانا ندير طليت طلع لي نطل هو يبان ليا المش فوق من السقف ديال القهوه. يلا غادي نغوت نقول له حبيبي حبيبي حبيبي، ومشيتي زوينة ومشيتي زوينه، انا جاية انا جاية. مسكين هو لي عرفتي واحد البكا معبر على انه مسكين عرفني، والله سبحانه وتعالى استجاب لدعائي. وفيقت ولدي، نقول لكم 5:30 ديال الصباح عاد نزلنا. واش نقول لكم، حق الله العظيم عرفتي حسيت بالذنب، قلت انا المسؤولة عليه، انا يا عيني باش كيشوف، انا من بعد ربي العالمين. انا ما بغاش ما انا بغاش تصرف لي قضية ديال انني انا ما بحال كنحس بأنا فرطت فيه، هو ما كيشوفش، ما كانش عليه كاع السرجم اللي بيها انا نبقى بحال. المهم نزلت، الحوانت باقيين سادين، اللي عطينا السلوم ما كاينش، القهاوي ما كيحلوا حتى 7 ديال الصباح. ايوا حالتي حاله، وبقيت كندور هنا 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 وكنطلب في العساس، انا مزوقه، شوف لي شي حاله دي. عرفتي شنو، ما نعساش معصبة و اش نقول لكم، كنقول المش يطلع معايا باي طريقه، اي طريقه يطلع معايا المش. وربي عرفتي واحد علينا، عرفتي لان حيت ما كيشوفش وكيغوت مسكين، كيغوت واحد الغوت بحال كيقول لي هزيني هزيني ديني ديني نقديني، حق الله العظيم. وكان في السقف ديال القهوة، هو يهبط سبحان الله بقدره قادر، بقدره قادر نزل من القهوه، نزل المحلابه، وانا نديرو الصنادق انا وولدي، الصنادق ديال المحلابه، المحلابه باقا ساده، درنا الصندوق في الصندوق والعساس ودار يديه، ومسكين ولدي طلع وجبدناه، طلع عرفتي طلع، ومني طلع مسكين هو خاف، مشى ليا السرجم ديال المحلابه، زاد عقد الامور. ومسكين ولدي بقى هكاك، بقى مسكين كيسيس يسيس وطالع ولدي، انا ولدي مريسكيه بيه، كنقول واش ينزل ولا ما ينزلش. وواحد البلاصة فيها الضو خارجين شي خيوطه، كنقول ناري مشى ولدي. ايوا ولدي هو طالع وانا بالادعيه، والله سبحانه وتعالى، والله الله الله كيسر، والله اللي كيعطينا، اللي كيدير المخرج من اي مأزق. سبحان الله، من يتق الله يجد له مخرجا، والحمد لله رب استجاب الدعاء. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وسمحوا لي على الغياب، وكنشكركم من كل قلبي على داك les commentaires اللي كتبتوا لي الزوين في حقي، شكرا لكم. وهذا الشيء اللي كاين، وبقى لي غير نودعكم، استودعكم عند الله الذي لا تضيع ودائعه، الى فيديو اخر ان شاء الله.